سؤال كان بيتبادر في ذهني من فتره طويله، واكيد تبادر لاذهان ناس كتير فيكم لما تبدا تشوف على الستيج بتاعت مستر اولمبيا الناس ما شاء الله عضلاتهم جامدين بقى وشكلهم يعني اقوياء جدا، وتشوف في مسابقات رفع الاثقال بقى الناس اللي بتبدا يقول لك اقوى رجل في العالم والحاجات الطريقه دي. يا ترى اقوى رجل في العالم ده اقوى فعلا ولا الناس الضخمه جدا جدا اللي بتقف على الستيج دي؟ يعني اكيد بالعقل وبالمنطق تحس الناس دي اقوى، لكن هتندهش لما تعرف الاجابه اللي هنبدا نقول عليها في الفيديو ده. خليكم متحمسين ان شاء الله، فيديو دسم جدا علميا، هتفهم فعلا مين اقوى فيهم بناء على العلم، وتبقى عرفت الاجابه اللي كانت بتدور في ذهنك. يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم دكتور حازم طارق، دكتور علاج طبيعي وسيرتيفايد بيرسونال ترينر من امريكا. ليس كل ضخام العضلات سواسيه، واكيد ساعات بنشوف حتى واحنا في الجيم ان ممكن تلاقي واحد شكله اصغر في الحجم ممكن تشيل اوزان اكتر من واحد اضخم منه. فايه الفكره في الموضوع ده؟ الفكره اللي دايما بننادي بيها هنا في القناه ان في فرق كبير جدا جدا بين القوه وبين الضخامه العضليه. مش اي حد قوي عضلاته ضخمه اكتر من حد قوي تاني عضلاته اضخم. القوه فيها فروق والضخامه العضليه فيها فروق، يعني مش معنى ده عضلاته اضخم معناه ان هو اقوى. طبعا ده لحد نقطه معينه، مش هنجيب واحد ما بيتمرنش خالص ورفيع جدا ونقول ان هو ده اكيد اقوى مثلا من واحد تاني بيتمرن. لا، الضخامه العضليه بتكون مصحوبه بالزياده شويه من القوه، يعني مش زياده متكافئه، يعني هو الكيرف مش ماشي مع بعض كده بالظبط، لا هو مثلا ممكن يكون ماشي كده. فعشان نبدا نجاوب على السؤال ده، مين اقوى، البادي بيلدر او الراجل بتاع كمال الاجسام ولا الويت ليفتر او اللي بيرفع الاوزان دوت او رافع الاثقال؟ خلينا نبدا نعرف في الاول ايه انواع الضخامه العضليه. ايه؟ لا ده انا معايا دكتوراه من ماسل كلينيك، انت اول مره اتكلمنا عن انواع الضخامه العضليه دي. ايه الكلام على ايه؟ الكلام على ان في انواع للضخامه العضليه، او خلينا نقول الضخامه العضليه نفسها بتحصل بطريقه من طريقتين. اول حاجه معانا وهي ضخامه عضليه حقيقيه بتبدا تحصل حقيقيه في الالياف العضليه، بنسميها مايو فايبريلر هايبرتروفي، والنوع الثاني بنسميه ساركوبلازميك هايبرتروفي، او نوع مش حقيقي قوي زي النوع الاول. خلينا نفهم اكتر. النوع الاول اللي هو المايو فايبريلر دوت هو ضخامه حصلت نتيجه بناء الياف عضليه بطريقه متوازيه كده بالشكل ده، فقطر العضله بدا يزيد بطريقه حقيقيه نتيجه ان الالياف العضليه نفسها بدات تتبني فوق بعض بالعرض كده بالشكل ده، فحجم العضله بدل ما كان كده بدا يبقى كده، بدا يبقى كده، بدا يبقى، فاهمني؟ بدا يبدا يزيد، والزياده دي هي زياده حقيقيه نتيجه تغير حقيقي في الالياف العضليه. اما النوع الثاني بتاع الساركوبلازميك هايبرتروفي ده بيحصل نتيجه ان الالياف العضليه ما اتغيرش حجمها، لكن الخلايا العضليه نفسها بدا يدخلها ميه من بره، بدات تنفش او تنفخ في العضله، يشبه شويه تاثير الكرياتين للناس الوحوش جدا اللي فاهمه في السبلمنت اللي احنا بنبدا نتكلم عنها. الكرياتين بيعمل حاجه شبيهه بالفكره دي، فالميه دخلت من بره لجوه داخل الخلايا العضليه، فالخلايا العضليه بدات تتنفش. عايز تعرف الموضوع ده شبه ايه اكتر؟ شفت انت لما تبقى مثلا في الجيم بتتمرن بتحس ان في ماسل بامب او عضلاتك بدات تنفش، وفعلا بتكون اكبر في الحجم في وقتها، بس اول ما بتروح بتلاقيها خست تاني. هو ده التاثير الفعلي اللي بيحصل بطريقه مزمنه او كرونيك بقى. يعني ايه مزمنه؟ مش معناها مرض ولا حاجه لا قدر الله، لا، بطريقه معاك على طول. بتاع كمال الاجسام بطريقه اساسيه، الضخامه العضليه اللي عنده مسؤول عنها بطريقه كبيره جدا او بطريقه اساسيه هي النوع الثاني دوت اللي هو بتاع الانتفاخ العضلات نتيجه الميه اللي دخلت جوه، وده طبعا بينتج عنه زياده في القوه. يعني مش بس كده ان هو بيبقى دخلت الميه فاليافه العضليه فيستك، لا، الاليافه العضليه بتبدا تزيد برده في القوه نتيجه الموضوع ده كده. والنوع الثاني بتاع الساركوبلازميك هايبرتروفي دوت لما بتقعد مستمر عليه فترات طويله بيحولك بعد كده للنوع الاول اللي هو المايوفايبريلر هايبرتروفي، او يحصل بعد كده قدام شويه ضخامه عضليه حقيقيه نتيجه ضخامه الالياف العضليه. من الصعب اقول لك ان في فصل ما بين النوع ده والنوع الثاني، هو في الغالب النوعين بيحصلوا مع بعض، لكن بناء على نوعيه الرياضه وطريقه التمرين بتاعك بتبدا تركز على نوع اكتر من الثاني. وده ياخدنا لاجابه السؤال اللي احنا قلنا عليه، مين الاقوى بقى، البادي بيلدر او بتاع كمال الاجسام ولا بتاع رفع الاثقال او الويت ليفتر؟ البادي بيلدر ده بطريقه اساسيه الضخامه العضليه اللي عنده بتكون جايه نتيجه النوع الثاني بتاع الساركوبلازميك هايبرتروفي، وبالتالي الضخامه العضليه عنده بتكون مش حقيقيه قوي زي النوع الاول بتاعنا اللي هو الويت ليفتر او الراجل بتاع رفع الاثقال. ده اللي بيبدا يحصل له ضخامه عضليه حقيقيه نتيجه ضخامه الالياف العضليه نفسها. طب يا ترى ده بيتمرن ازاي وده بيتمرن ازاي عشان يبداوا يوصلوا للهدف ده؟ الراجل بتاع البادي بيلدينج ده بيتمرن بطريقه الهايبرتروفي او طريقه الضخامه العضليه اللي هو تقريبا المجموعه بتاعته بتتكون من 8 ل 12 عده. ده بيوصل الخلايا العضليه نفسها للاجهاد، لما بتوصل للاجهاد بيفرز بعض المواد زي اللاكتيك اسيد زي الهيدروجين. اللاكتيك اسيد دوت هو حمض، الحمض دوت بيحتاج ميه عشان تبدا تعادله ما يزيدش كميته، عشان لما بيزيد كميته في العضله او في الدم بوجه عام ده بيحرق وبيعمل التاثيرات الحمضيه، فده بيستوجب ان الميه تدخل من بره لجوه فتعمل النفشه بتاعت الخلايا العضليه اللي احنا قلنا عليها. مش بس كده، الراجل ده كمان بيحتاج ياكل كربوهيدرات كتيره. لما بياكل كربوهيدرات او نشويات، النشويات دي بتتحول بعد كده لجلايكوجين او جلايكوجين متخزن في العضله. عايز اقول لك ان الجرام الواحد بس من الجلايكوجين دوت بيسحب معاه 3 جرام ميه داخل العضله. عشان كده لو انت بتتمرن في الجيم ومش بتاكل كارب وبتقول انا مش هاكل نشويات، فانت مضيع نفسك
كل الجينز تقريبا. اما الراجل الاول الجميل بتاعنا بتاعت الباور ليفتنج دوت او بتاع رفع الاثقال، طريقه تمرينه ان هو بيتمرن ماكسيمم 5 عدات. هو كل هدف الراجل واضح وصريح جدا، انا عايز اشيل الوزن ده ايا كان، عايز ارفع عربيه، عايز ارفع جرار. فعشان ترفع عربيه انت مش هتقعد تتمرن بالعربيه، لا هو محتاج يروح على العربيه يرفعها مره واحده بس. فمثلا في الجيم لما يجي يشيل بار او بيلعب ديد ليفت مش هيحاول يجيب 8 ل 12 عده زي الراجل الاول، لا هو يحاول يوصل ل5 عدات ماكسيمم عشان يحفز اليافه العضليه انها تبدا تقوى قوه حقيقيه. مش شرط ضروري بالنسبه له الضخامه لانها مش فارقه معاه، لان كل هدفه انه يبدا يشيل البار ده او يشيل العربيه او يزق الطياره او يزق الجرار، يعمل اللي هو عايزه، لان هو راجل بيدور على الباور او القوه بطريقه اساسيه. وكده يا بطل انت خدت دكتوراه ثانيه او ثالثه او مش عارف بقى رقمها كام من جامعه ماسل كلينيك لعلوم العضلات، وبقيت فعلا فاهم في انواع الضخامه العضليه. صدقني المعلومات دي حاولت ابسطها لك باكتر طريقه ممكنه بالنسبه لي. فلو عجبك الفيديو بطل ما تنساناش في التحدي بتاعنا، عايزين نوصل الفيديو ده ل 15000 لايك في اول اسبوع عشان نعرف ان انتوا فعلا حابين السلسله دي وحابين تشوفوا ايه تاني من المعلومات العلميه. قولوا لي تحت في الكومنتس، اكيد حابب اعرف رايكم. ولو عايز تستشيرني شخصيا في مشكله عندك سواء كان في التمرين سواء كان في العلاج الطبيعي، بعض المشاكل بتاعت العظام مثلا اللي تبدا تخصك، او حتى في التغذيه، تقدر تحجز استشاره اونلاين فيديو كول معايا شخصيا لمده 45 دقيقه كامله. ازاي تبدا تحجز الاستشاره دي؟ طبعا تواصل معانا على السوشيال ميديا وهتلاقي اللينكات بتاعتها تحت في الديسكربشن. كان معاكم دكتور حازم طارق ابطال، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.